إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عليه افضل الصلاة والسلام. السلام عليكم الحباب، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير في هذه الايام المباركة ان شاء الله تاع شعبان. اقول لكم اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. و toujours مع تحضيرات رمضان، مع الاطباق، مع المملحات. اليوم جبت لكم une quiche بزاف سهله، بزاف اقتصاديه، في متناول الجميع، surtout la pâte. ماذا بكم تركزوا في la pâte باش ان شاء الله تعتمدوها في هذا الشهر الكريم. ان شاء الله الله يدخلونا بالخير والبركة يا رب العالمين. Alors هنا في la pâte نتاعنا واش نحتاجو؟ هنا رفدت ال récipient تاعي وني نعبر بالكاس تاع لاتاي كما راكم تشوفوا. Alors كاس تاع لاتاي عمرته بالزيت كما راكم تشوفوا، ما عمرتوش حتى الفوق كامل، وكاس ثاني تاع لاتاي نعمرو بالماء. Alors كاس تاع الزيت وكاس تاع الماء نعبرو بالكاس تاع لاتاي. وعملت هنا معلقه تاع الملح وبديت نخلط غاية بال fouet، نخلط bien comme il faut. Alors باش تسيوها pour la première fois، ماذا بكم تخلطوا بال batteur، خاطر خاصنا le mélange تاعنا يكون ابيض كيما الحليب. Alors le mélange يبدا يتقال شوية ثاني، كي يولي بيض يتقال شوية. انا tellement هادي la recette معتمدتها من بكري، alors والفت وليت نخلط غير بال fouet كيما هكذا. المهم اذا تخلطوا بال fouet خلطوا غاية الغايه. شوفوا le mélange كيش ولا حليب ولا بيض حليب، و en plus de ça يتقال شوية. Alors هنا واش نعملو؟ Directement نفرغو la farine باش نطمو العجينة نتاعنا. كما قلت لكم هاد la recette بزاف سهله، ما فيها لا زبدة لا بيض لا خمارة لا والو. عندنا غير la quantité تاع الزيت، الزيت هي نفسها تاع الماء، وعندنا الملح، هذا ما كان. والسر باش تنجح لكم la pâte كما قلت لكم الا تخلطوها غاية الغاية حتى يبيض le mélange. الا ما بيض لكمش le mélange ما تجيكمش مليحة. هذه هي، نطم العجينة تاعي غير بشوية بشوية كما راكم تشوفوا هكذا، ما نقصحوهاش بزاف، normal. هذه هي la pâte، عجينه normale. Alors هنا كما قلت لكم هاد la pâte ثاني ما تريح ما والو، تخدموها directement، تستعملوها، تصلح في les quiches. انا الكسريه نعملها في les quiches، هي même تقدو تعملوا بها des chaussons ولا، بصح انا نقول لكم زعما الكسريه نعملها انا في les quiches، les tourtes، تجي بزاف شابه وسهلة في الساعة تعملوها. كيما هنا كي كملت directement حليتها بالوراء مع شوية تاع la farine وعملتها في le moule تاعي. Alors نتوما تعملوا ال moule اللي عندكم تاع les quiches، تاع les tartes، تعملوا ال moule اللي عندكم. كما كنتم تشوفوا رققتها شوية normal ونعملها في هنا في le moule تاعي تاع الزاج. نسقد غاية la pâte نتاعي، نفرشها bien، نسقد غاية الحواف باش تجيني la tourte نتاعي شابه، ومن بعد نفوتو la farce نتاعنا نوجدوها. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير Alors هنا في la farce تاعي واش نعملو؟ Bon كل واحد يعمل la farce اللي يحب، انا نعطيكم la farce تاعي وانتم ان شاء الله تعتمدوها. ثاني facile، en plus de ça économique، راكم عارفين الدجاج وهذا كلشي غلا. المهم هنا في المقله عملت حبه تاع بصل تكون شوية كبيرة، قصصتها هكذا كرايت صغار، نتوما تقدروا تعملوها en lamelles شرائح. هنا عندي حبه تاع الزروديه عملتها râpée، سكرفشتها، وهنا ثاني حبه تاع الكابويه ثاني râpée، وعندي كمية صغيرة تاع الكفتة ماشي بزاف قد 10 mille ولا. هذيك هي عاش قلت لكم زعما حاجة économique. زدنا لها الخضر، منها la farce تاعكم تغرم. اذا كانت عندكم quantité صغيرة تاع اللحم المفروم، هي كي تزيدوا لها الزروديه والكابويه تغرم، و en plus de ça صحية لينا ولوليداتنا. راكم عارفين ما ياكلوش الخضرة، eh ben نسيو ندخلوا لهم في les farces هاد الخضر، ملاح ليهم وملاح لينا تاني. نبدا نقلي في البصل تاعي في شوية تاع الزيت وشوية تاع الزبدة، نقليه غاية، ومن بعد نبدا نضيف في الزروديه والكابويه ثاني، نقليهم غاية الغاية. نتوما تقدوا تضيفوا ثاني سنينه تاع الثوم. انا ما ضفتش الثوم، عملت غير البصل هكذا. كي تقلى لي داك البصل زدت عليه هذيك حبيبه تاع الزروديه وتاع الكابويه، قليتهم غاية، ومن بعد نضيف الكفتة نتاعي. ثم اذا ما عندكمش كفته تقدوا تعملوا الا بقى لكم شوية تاع جداد هكذا مفتت ولا تعملوه poulet. Voilà، نقليو غاية le mélange تاعنا، la farce تاعنا باش تجينا شابه وباش الخضرة ثاني تجي بنينه، خاص نقليوها غاية. نضيف لها كما قلت لكم الكفتة، ومن بعد نعملوا les épices تاعنا. تعملوا الملاح، فلفل الكحل، فلفل الاحمر، تعملوا سكنجبير، épices تاع ال poulet. المهم تبقى عندكم. تقدو ثاني تزيدوا شوية تاع كمون ثاني يجي بنين. Voilà، كي كملت مع la farce هاكو تشوفوا هذيك la pâte راني سرحتها bien. نبداو نتقبوها ب la fourchette كيما هكذا باش ما تنتفخناش، ما هي ما تنتفخ ما فيها لا خمارة لا والو. Voilà، ونبدا نفرش في la farce نتاعي اللي طابت كيما شفتوا، نفرشها غاية هكذا فوق هذيك la pâte. سي كيفاش نفرشها غاية، كنت تشوفوا راها سخونة. وهذيك la pâte ثاني في الساعة هي normalement même تأدو توجدوا la farce عادة توجدوا la pâte، parce que la pâte قلت لكم ما تريح ما والو. نفرشوا غاية هذيك la farce، ومن بعد نرفدو نوجدوا l'appareil à quiche تاعنا اللي فيها البيض وفيها la crème fraîche وال fromage à volonté، ال fromage اللي يكون عندكم تعملوه. Voilà، بعد ما فرشت هذيك la farce غاية سييت كيفاش زعما وزعتها كامل، نرفدو هاد un bol ونعملو فيه زوج حبيبات تاع البيض كما راكم تشوفوا، نعملو الملح، نعملو فلفل الكحل. وهنا اذا عندكم la crème fraîche، la crème كريمة السائلة بزاف زعما تقدو تعملوا واحد الكاس. هنا وريت لكم بلي تقدو تعملوا la crème fraîche ولا تقدو تعملوا غير الحليب. الا ما عندكمش la crème fraîche تقدو تعملوا الحليب. هنا عملت انا شوية تاع crème fraîche مع شوية تاع الحليب. Voilà، نخلطو مليح ونزيدو كمية، انا زدت تما كمية تاع fromage râpé. تقدو تاني تزيدو اذا تحبوا المعدنوس، تزيدو تاني رشه تاع المعدنوس هذيك البيض. Voilà، انا زدت شوية تاع fromage râpé كما راكم تشوفوا هكذا، وبديت نخوي على هذيك la farce، خويت غاية على هذيك la farce هكذا. سييت كيفاش نخبي كامل هذيك la farce بهذاك البيض كما هكذا. Voilà، حاجة سهلة وما ترفدش بزاف الوقت، في الساعة تعملوها. بديل للبوراك تاني، بدلو شوية، تجي شابه مع حريره مع شوربة. وتاني حاجة حبيت نقولها لكم، اذا ما عندكمش البيض، راني عارفه البيض راه غالي، ربي ان شاء الله يقدرنا اجمعين، تادو توجدوا une béchamel، تعملوا une béchamel normale، تفرشوا هذيك la farce تاعكم وتعملوا une béchamel من الفوق ثاني تجي شابه بالبزاف. انا هنا كتزيين كان عندي شوية تاع زيتون خضر عملته هكذا من الفوق، هذا اختياري تادو ما تعملوا والو. Voilà، ونعملوها طيب على 200 درجه. ال four انا تاعي قليتو على 200 درجه، وهاد la tourte تقعد لكم حل نص ساعة باش طيب لكم، نص ساعة نيشان. انا مداك راني موالفه كل خطره نص ساعة تكون طايبه. تاني كنت حابة اقول لكم كاين les fours تاعكم، كاين les fours اللي يقديو plutôt اللي يطيبوا بزاف من الداخل. Alors كي تفوت 10 دقائق ولا 15 minutes حلوا ال four وسيو ودوروا هذيك الصينية تاعكم ولا le moule تاعكم باش طيب لنا كامل من الاطراف. Voilà، انا تاني زينت بشوية تاع fromage râpé. Alors وقديت عليها من الفوق وعملت شوية تاني fromage râpé تاني كما قلت لكم، وقديت عليها من الفوق تحمرت شوية. هيا دي بعد ما خرجتها من ال four تجي شابه، شوفوا كي حمارت وجات شابه تشهي. البنه ما نحكي لكمش بنينه بالبزاف، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ان شاء الله la recette تاع اليوم تكون عجبتكم، سيوها بالرمضان وكما قال la pâte تاني سيوها باش تشوفوا، وهي الحق تجي زعما réussite. انا راني معتمدتها كما قلت لكم، عطيتكم السر باش تنجح لكم وان شاء الله تنجح معاكم. وشوفوا دوك هنا دوك نقصلكم تشوفوا باللي ما تجي لا يابسة لا والو، ها الخدمي فات facilement. Voilà، قصيت لكم قردة. Alors la tourte تجي بزاف شابه ولا la quiche. نتوما la farce عملوا الحاجة اللي عندكم في الدار، المهم انا عطيتكم la base وانتوما تبقى عندكم. Voilà la recette تاع اليوم ان شاء الله تكون خفيفة ظريفة وتكون عجبتكم، وان شاء الله ربي يقدرني ونعطيكم وصفات واحد اخرين ان شاء الله. نتمنى منكم الدعاء لجدي بالرحمة والمغفرة، وان شاء الله ندعيو لكامل موتى المسلمين يا رب يرحمهم ويوسع عليهم، الله يشافي مرضانا يا رب العالمين، وان شاء الله يحقق امنية الجميع يا رب العالمين في هذه الايام المباركة. نقول اللي راهم يصوموا صيامهم في الجنة ان شاء الله. هذه هي، ان شاء الله نتلاقاو فيديو واحد اخرى مع وصفه جديدة باذن الله تعالى. خليتكم بخير يا الحباب ومع السلامة. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا رب.